الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد نبي الأمي وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. أما بعد، سبحان الذي أعطى ومنع وكفت ورفع ووصل وقطع، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى في القرآن الكريم وذكر الحكيم: من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فإذا يكون لهم أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. وقال أيضا: إن تبدوا الصدقات فنعم هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم يكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون كبير. فنعم المولى ونعم النصير، هو الحي القيوم لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين. اللهم أنصر من نصر الدين، اللهم أنصر من نصر الدين، اللهم أنصر من نصر الدين. وأخذ من كجل المسلمين، وأخذ من كجل المسلمين، وأخذ من كجل المسلمين. اللهم أنصر من كان في نسله من المؤمنين، اللهم أصلح من كان في سلاحه رواق سلاح المؤمنين، اللهم أهلك من كان في هلاكه راحة للمؤمنين. اللهم أنصر دينك وأهلك عدوك، اللهم أنصر دينك وأهلك عدوك. اللهم أجل للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا لا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تجعل قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا. ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ونسأل الله تعالى أن يجعلنا من عبادك المتقين الصالحين المخلصين التائبين العابدين الحامدين. بحمد لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم ارفع مجدك وقدمك عنا. اللهم ارفع مجدك وقدمك عنا. اللهم ارفع مجدك وقدمك عنا. لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم اجعل بلادنا خير البلاد. اللهم اسكن الكيس والمدن. لا تحرقنا بما فعل السفهاء منا. اللهم ارض عن ائمتنا وساداتنا والخلفاء الراشدين الأرباج ابي بكر وعمر وعثمان وعلي والمبشرات الستة الباقين. اللهم ارض عن الحسن والحسين وامهما فاطمة الزهراء. اللهم ارض عن التابعين وتابعي التابعين باحسان الى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام الحمد لله رب العالمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فأقيموا الصلاة ويغفر الله لنا ولكم بجائر سيئاتكم.